السلام عليكم درو بنات، مرحبا بكم عاوتاني في هذا الفيديو الجديد. عدنا اليكم من جديد خوتي خواتاتي. عارف زبلتها معاكم، حطيت لكم فيديو عاوتاني وغبرت. كنعكزو اخويا نفيقو نوضو صور فيديو مونطي اخويا، غا عكست هاد اليومين هادي ما عرفتش. ودابا حنا فقنا عاوتاني نصوروا فيديو نشوفوا شنو كاين، نشطو عاوتاني كيف ما العادة مع راساتنا. المهم ما نطولش عليكم بزاف، شكرا لكم بزاف على التفاعل ديالكم مؤخرا، العز لكم اخوتي من القلب. سيروا الله يرحم لكم الوالدين، واللي باقي ما دارش like يدير like، واللي ما abonné ش يتابونا. الا كنتي اول مرة كتشوفني دير abonner اصاحبي، ما تخسر حتى شي لعيبة باش نوصلوا ل 4 في اقرب وقت، راه ما بقى لينا والو. الانستغرام ديالي هو، تدخلوا تما ديروا شي حركة راه كنكون ديما. هذا ما كان، ما نطولش عليكم بزاف، ما علينا نقول لكم غير let's go. المهم حنايا باقيين عندنا الصيف، باش تكونوا عارفين الناس اللي جايين مراكش باقي عندنا الصيف، باقي عندنا الصهد. ماشي داك الصهد اللي داز علينا، mais ça va. المهم الصيف باقي زوين، الحاج لاباس الله يبارك فيك. سمعتو باقي عندنا الصيف. الحاج ها كان بخير، راه غا مني كنتي جاية وانت تخربقيه، خربقتيه ومشيتي. بحال هاد النوع هذا هو اللي كتشوفوه مرة وحده صافي، ما كتبقى ما كتعاودش تشوفها. ايوا سيري تستري هاد المرة هادي، سيري تستري والله يهديك. خويا الراجل اللي بغيتو انا المهم يكون ميسور وعنده الفلوس، لاباس عليه. Bien sûr، حيت ملي كتلقاه لاباس عليه كتلقاه واعي في عقله. وهذوك النوع اللي ما كيكونوش لاباس عليهم كيكون عندهم حاشاك شي حاجة في راسهم، شي خلل، فهمتي؟ Vrai والله. سير قلب على الناس. ضروري مشي واحد اللي لاباس عليه. Bien sûr. وانت اختي؟ قولي الصراحة. انا كنشارك صاحبتي نفس الراي، الصراحة عجبتيني. يكون لاباس عليه. ماشي شي لاباس عليه، ولكن لا لاباس عليه، مالنا طايرنا شي رجل، لاباس عليه. يعني لاباس. انت تايقه في راسك، انت ماشي كحال. يعني يكون لاباس. انا نصاوب شعري نعجبك. صح. يعني تكون عنده الطوموبيله وتكون عنده، لا تكون عنده شي طوموبيله وشي فيلا. ولا كان مسكين بلا طوموبيل. واش بغاني انا؟ ما قلتش عليا انا، با ما بقاش قد عليا. قلت لك بغيت شي واحد لاباس عليه. هذا النوع هذا هو اللي كيبات ب 400 ريال، ماشي 400 درهم، لا 400 ريال. طبعا البرايشات هادو اخويا راه خرجوا على السيطرة. والعزبات اللي باقيين بلا زواج، واخا شحال ما كان في العمر ديالها، شحال ما كانوا كتمنى تزوج، تطلع لشي بلاصة سطح ولا la cour عندهم ولا شي حاجة، وتدخل للشتا تعري الظهر ديالها، تخرج تعطي ظهرها للشتا وتعاود تدخل، وتعاود تخرج تعري الظهر ديالها وتصب عليها فيه الشتا وتعاود تدخل، تكمل 7 المرات وتدخل. راه ما شاء الله، راه ما كاينش اللي ما دارتهاش وما تزوجاتش. فين سمعتها؟ درت déjà فيديو، كانت واحد خيتي دوات على هذا ال plan هذا. الا مشيتي تدرتي هاد الطريقة هذه، عولي على راسك انك غادي تتزوجي بالكاشه، غادي تولي مريضه انت وصاحبتك، فاش ما غاديش تطفروه في القراية. كنقرا وغادي نخرج، كنحمس قرايه ما نتبع الموسيقى. الصاد عرفتي لو ما قراوش معاك الصاد بحال هاد النواع هادو ما قسم ما والو. والاغلبيه اخاي كيكونوا هاد الدريات هادو كيكونوا رجوله، ما تبغيهم كيوقفوا معاك اخاي، وكلشي على الدري اللي اللور اللي جا كيشطح هاتو واحد شوية يجي او كيجري. ايوا الله يتتمجنينا وحق الرب، ولات عنده قوة خارقة وهو يجري. وهاي ذلك مشيت السيما يا صبك. يتقوى خارقة برا. ملي تبغي دير شي تجربه شي حاجة ما شنو باغي دير، خص عشير كيكون قدامك، فهمتي؟ ما يكون حتى شي واحد قريب ليك من عشرانك. علاش غادي يوقع لك بحال هذا؟ السلام عليكم. هادي بحال فايت لي شايفها في شي قنت، الله اعلم. الراس مستور والتحت زهواني. الله يهديك، الله يهديك، الله يهديك، ديري عقلك يا حجابي سر سعادتي. ما عندك ما تفهم، ما الله يسهل عفو حق ربنا نمرض راسي يا خويا. حيد حيد. مالك؟ علاش؟ علاش؟ جوج حبات. كليت جوج حبات ولا كليتها كاملة؟ هذا الشيء اللي كليت كامل، ضربتني في شي نهار. اويلي لا كليتها كاملة. طوالي. ايوا راه بالسيف راه انا مريم، انا كليت غير 24 حبه. كليتي 24 حبه؟ 25 حبه، انا كليت غير 24. مريم اللي كليتها مزيان. مريم اللي كلاتها مزيان. يا نوض حنيني على سلامتك، ملي كليتي 24 حبه نوض على سلامتك. وشوف اخويا راه غتبات في الطواليط اصاحبي، قال لك كلا شي 25 ولا ما 24 حبه. فين غادي يا صاحبي؟ فين غادي؟ وبزاف اصاحبي والله حتى بزاف. ماما كتحمق. وري اللي ما دارت لي تا حدا واحدة. زوين شعرك. راه عامر بالقشره، خليه. لا لا، عادي عادي. تبارك الله تبارك الله. زيت SOS. SOS SOS، زيت SOS الخوت، والله الا SOS. تبارك الله، قول اعوذ برب الفلق، راه يلاه بريت. يلاه برات. قل أعوذ دعيو برب معاها، الفلق. دعيو معاها. قل أعوذ راه برب مريض الفلق. انا قل دابا. اعوذ برب الفلق. ان شاء الله الا الله ينجيكم وينجينا من العين. الا بريت ان شاء الله. واش عادي اخي ديري تبقى تصور فمك هكا وشوف شنو لابسه؟ واش عادي يا صاحبي؟ واش حتى لهاد الدرجة يا صاحبي وفرحان كيصور لنا وا صاحبي على انواع كي دايرين. واش بنادم عنده خريه في راسه ولا ما فهمتش؟ تدري انه حرف الطاء والجيم مستحيل انه يجتمعوا بكلمة عربية؟ شنو؟ طاجي. شنو؟ شنو قلت يا رمي؟ من غير الطاجين زعما وكذا، راه غا المدينة ديال طنجه راه فيها الطا والجيم، الهربه حتى الاخر. عجبني التايلاند هنايا، شوف شوف supermarché كبير تبارك الله، في اي حاجة احتاجيتيها كتلقاها. ها انتم الماكلة الزوينه، داكشي حرام الحلال. اكبر. الله الا فرعون داصر وحق الرب، لابسه اللباس الخايب. عائلة محترمه جدا. سفيره مريوليه. حسنه غلبيها، دوريها مزيان. حسنه ملكه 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 حولنا. واش هذا شطيحه صاحبي؟ دار المصر غيتخربقوا هنايا، راه الرديف والزديف. سمعت ديك دورها مزيان، قلت انا شي حاجة تما نيتي مشات بعيد. الساعة الدوران هذا بدا اقسم منه، هذا اش نديرو به؟ في اطار نسمعوا ما نحكموش. راه فاش تقول لك قرعه الماء ما بغاتش تحل، تحل الماء وانت تتفرح ترسمي، راه فاهم يشدك انت وديك قرعه الماء يهزك حتى للسما السابعة ويخبطك مع الارض. تفو على عقلها صاحبي عندها. وما هو محمد الدريري ديالو عايش لي اللحظة مع راسك. عايش اللحظة وصافي، ما نرجع شي دوره خلينا نخلص. نوض خلينا دخلنا عليك بالله لما نجيب دوره ورجع دخلنا عليك بالله. واحد جالس ما به ما عليه والسطا ديالو، صاحبو يا خويا جالس محرم عليه العيشة، واخا راه هي ما عيشه ما والو. سير شي سير اصاحبي جيب شي دوره، خلي عشيرك اصاحبي. واش انت دابا ما تبغيش الخير لعشيرك اصاحبي؟ دابا بالرجوله حط راسك الصاد في بلاصة هذا، ماشي بحبو هذا دابا بمشي بداكشي اللي قدامك اللي كان. هذا بكره خوتي في هذا الفيديو هذا، كنتمنى يكون عجبكم. اللي باقي ما ديرش like يدير like، واللي ما abonné ش تابونا ويفعل الجرس باش يوصلوا اي فيديو جديد. نلتقي في حلقة جديدة من جديد. كان معكم كيسر كيف ما العادة، بيكس اخو تيكس.